مرحبا بمتتبعي قناة كراويمات. إذا نرحب بكم مجددا في تصحيح الفرض الثالث، النموذج الثالث ثانية إعدادي دولي. Exercice numéro 1. Écrire sous forme d'une puissance. إذا سنكتب على شكل القوة المثالين A و B. Voilà. Donc A, je remarque bien que A égale 5 sur 13 et c'est 13 sur 5. ما عندناش نفس العدد هنا 5 على 13 ولكن هذا المقلوب. إذا هاد 5 على 13 راه هي 5 على 13 أس واحد. أس واحد، ما خصناش نساو هاد الأس. مضروب عندي الحق نقلب هاد 5 على 13 على 5 ل 5 على 13، ولكن بواحد الشرط هو نغير الإشارة ديال الأس. كان ناقص 8 يساوي زائد 8. إذا ممكن دابا نطبقوا القواعد. نحتفظ بنفس العدد 5 على 13 ونجمع الأسين، يعني 1 زائد 8. إذا نحتفظ بنفس الأساس. Je garde le même nombre 5 sur 13 et 8 plus 1 tout simplement c'est 9. إذا هذا أكتب على شكل قوة، راه كتبناها على شكل puissance. Voilà, B égale à 4 exposant moins 3. هنا كنلاحظوا لو نومبر 4، هنا الاساس 1 على 2 1 على 2. اذا هاد 4 ممكن نديروها حتى هي بحال شكل 1 على 2. هاد 4 غادي نديروها هي 2 أس 2. علاش؟ لان 2 في 2 4. وما نساوش ناقص 3. عندي 1 على 2. لاحظوا معايا عندي نفس الاساس 1 sur 2 1 sur 2. نجمع الاسين 7 زائد ناقص 2. فوالا لاحظوا معايا مزيان. 2 في ناقص 3 هي ناقص 6. هي 2 أس ناقص 6 مضروب في 1 على 2. كنحسبوا هاد 2. 7 زائد ناقص 2 هي 7 ناقص 2 هي 5. مزيان. ولكن عندي هنا الاساس 1 على 2 وهنا 2. عندي الحق هاد 2 ندير لها لانفيرس، نقلبها 1 على 2، ولكن بواحد الشرط هاد ناقص 6 نغيروها ل 6. اوكي، كنغيروا الاشاره. وهنا نعاود نكتب هاد 1 على 2 أس 5. عندنا الان 1 على 2 1 على 2. جو garde le même nombre 1 sur 2 et je calcule la somme des deux exposants, c'est-à-dire 6 plus 5. نجمع الأسين. 6 زائد 5 بطبيعة الحال 6 زائد 5 هي 11. غادي نتوقفوا هنا لأن السؤال قال لي écrire sous forme d'une puissance ماشي calculer. Ok. Voilà, on passe à la question numéro 2. Donner l'écriture scientifique. الكتابة العلمية. الكتابة العلمية لهذا العدد كنعرفوا أن الكتابة العلمية دائما كنكتبوها على شكل A في 10 أس n. كنكتبوها في A في 10 أس n. وهذا العدد A خصو يكون محصور بين 1 و 10. وعطاونا هذا العدد 0.000 أصغر من 1، وبالتالي كنغيروا هذه الفاصلة. هذه الفاصلة كنحاول نبحث على العدد المحصور ما بين 1 و 10. الكتابة المناسبة الفاصلة غنديرها ما بين 7 و 5 هي 7.5. 7.5. وما نساوش هذا الناقص اللي كاين هنا في 10 أس. إلا كان هذا العدد الأصلي فيه 0 شي حاجة كنديروا هنا ناقص. كم من رقم بين الفاصلتين؟ الفاصلة صبحت هنا. إذا 1 2 3 4 5 5. هذه هي الكتابة العلمية. l'écriture scientifique. Voilà, on écrit des sous forme d'une écriture scientifique. فهمنا دابا غادي نحركوا هذه الفاصلة. الكتابة المناسبة الفاصلة غتكون 4 فاصلة. إذا 4 فاصلة نكتب نفس العدد اللي بقى. فوالا في 10 أس. بما أن هذا العدد الأصلي كبر من 10 إذا الأس موجب. الفاصلة كانت هنا صبحت هنايا. إذا كم من رقم بين الفاصلتين؟ رقمين. وما ننساش راه كاين 10 أس 14. إذا غنطبق القواعد ديال العشرة. نجمع الأسين c'est-à-dire 4,3528. 10 exposants 2 plus 14 c'est 16. إذا هذه هي الكتابة العلمية المناسبة. Voilà. On passe maintenant à l'exercice numéro 2. Compléter. غادي نملؤوا هاد الفراغات. Donc عندنا 100 concurrentes dans un point dans une point appelé le centre de gravité du triangle. أشنو هما المستقيمات التي تتلاقى في نقطة واحدة تسمى مركز الثقل؟ إذا هذوك المستقيمات اللي كيكونوا لي نقطة التقاطع ديالهم مركز الثقل كيتسماو لي ميديان. لي ميديان. لي ميديان. اوكي، خصنا الخاصيات. راه عندنا 4 ديال المستقيمات سنضبطوهم. La droite passant du sommet d'un triangle et perpendiculaire au côté opposé est appelée. إذا المستقيم المار من رأس المثلث وعمودي على الضلع المقابل ماذا يسمى؟ يسمى الارتفاع. est appelé hauteur. ok. hauteur ارتفاع. Voilà. Voilà, on passe maintenant à corriger l'exercice numéro 3. إذا نمر لتصحيح التمرين الثالث. شنو عندنا في التمرين الثالث؟ MNP est un triangle tel que. عطاونا المسافة MP تساوي 5، NP تساوي 3. D est le symétrique de point N par rapport à P. إذا غادي نرسمو. ما عطاوناش الأضلاع ب3، عطاونا غير 2. MP تساوي 5. نبداو ب MP تساوي 5 مثلا هكذا. 5 سنتيمترات. إذا هذه M هذه P. أوكي.
عطاونا ان بي تساوي 3 ان بي تساوي 3 ان بي تساوي 3 نديروها مثلا هي هذه فوالا فوالا. اذا هذه هي النقطه ان بي تساوي 3. جو فيغ ماتنون لو تريونغل نغلق مثلث. اوكي voilà. Donc D est le symétrique de point N par rapport à P. D مماثلة N بالنسبة ل P يعني فين هي N وفين هي P. إذا غادي نمددو المستقيم NP هكذا نديرو ليه التمديد فوالا. وغادي ناخدو لو كومبا البركار بما أن P هي المماثلة إذا P غادي تكون المنتصف ديال النقطة ومماثلتها. إذا D هي مماثلة النقطة P فوالا. جو برون لو كومبا كوم سا ناخدو هاد المسافة ان بي ناخدو هاد المسافة ان بي هكذا تساوي المسافة ان دي. إذا دي غتكون فشي بلاصة هنا دي هي هادي فوالا. نقول أن دي مماثلة ان بالنسبة ل بي. اون دي كو دي لو سيميتريك دو ان بارابور ا بي يعني أن هنا راه عندي المنتصف. اوكي خصنا نردو البال لهادشي. Construire la figure رانا رسمنا الشكل. Construire G le centre de gravité du triangle MND. فين هو المثلث MND. إذا غادي نسدو المثلث MND فوالا فوالا. بغينا جي مركز الثقل لو سونتر دو غرافيتي يعني كنحتاجو للمنتصفات. راه ديجا عندنا بي اي لو ميليو دو هادي نزيدو مثلا عطاونا مثلا نبحثو على المنتصف ديال ام ان نستعملو مثلا لو كومبا. اوكي فوالا اون برون ماتنون لو كومبا نرسمو نوضعو الشوكه ديال البركار في النقطه ام نوضعو الشوكه ديال البركار في النقطه ان ونرسمو قوسين من دائره عن يمين وعن يسار ام ان وناخدو في النقطه المواليه في نفس الطريقه نرسم عن يمين نفس الطريقه نرسمو عن يمين وعن يسار فوالا. باش تلقى القوسين القوس الاول تلاقى هنا فوالا. اذا تيمر اذا هذه هي النقطة علاش كنبحثو. إذا هاد المسافة هي هادي. إذا هذا هو المنتصف هاد النقطة وغنربطو المنتصف مع الضلع المقابل. أوكي الضلع المقابل هذا هو دي نسمو مثلا هذه هي مثلا جي. إذا هذا سي ان ميديان علاش؟ لأنه يمر من الرأس ومنتصف ديال المقابل. هذا يمر من رأس دي ومنتصف ديال المقابل. إذا نقطة التقاطع ديالهم هي جي. يكفي أننا نرسمو جي. إذا هذه هي السونتر دو غرافيتي دو تريونغل. أوكي Construire le centre de gravité de triangle MND راه درناها. Calculer sans utiliser une règle à distance MG. باش نحسبو MG راه جي هي مركز الثقل. قلنا G et le centre de gravité du triangle. Le centre de gravité du triangle MND. MND. Alors directement شنو غادي نكتبو؟ alors المسافة MG إلا كنحسبو من الرأس 2/3 MP. alors MG قاعدة فقط MG تساوي 2/3 MP. إلا كنحسبو نقولو ام جي كتساوي 2/3 وإلا كنحسبو من المنتصف كنقولو بي جي كتساوي 3 بي ام. عطاونا ام بي في المعطيات هي 5 كنديرو 2/3 مضروب في 5 نجودة البسطين هي 10/3 نخليوها هكذا على شكل عدد كسري. فوالا فوالا. maintenant on passe à l'exercice numéro 4 التمرين رقم 4. السؤال هو RST est un triangle. RST مثلث. Construire la hauteur issue de point S. ارسم الارتفاع المار من الرأس S. كنعرفوا أن الارتفاع يمر من الرأس وعمودي على الضلع المقابل. ما هو الضلع المقابل ل S؟ هو RT. إذا غادي نمددو هذا المستقيم RT. هذا راه عنده واحد الزاوية منفرجة داكشي علاش خرجت لنا هذه خارجة. أوكي دونك جو برولونج لا دغوات RT ومددو المستقيم RT بحال هكذا وغنرسمو المستقيم المار من اس والعمودي على ار تي. غادي نحتاجو الكوس فوالا زاويه قائمه هنايا في هذا المستقيم اللي مددنا فوالا وكنبحثوا على الراس اس فوالا. اذا تاكدوا دايز زاويه قائمه. اذا هذا هو الارتفاع المار من اس ونديروا الكوداج هنايا كوم سا. اوكي اذا انهينا التمرين الرابع. نمر لتصحيح التمرين الخامس. Voilà, ABC est un triangle tel que AB égale à 5 cm, AC égale à 6 cm et l'angle BAC égale à 60 degrés. Construire I le milieu de AB,
que représente la droite AE pour le triangle ABC. إذا غنرسموا دابا هاد المثلث هاد الشكل، ضروري نرسموا الشكل. إذا AC كتساوي 6 سنتيمترات، غادي نرسموا AC فيها 6، فوالا AC إيكالا 6. أوكي، إذا من A حتى ل 6 حنا دابا حددنا المسافة AC. إذا رسمنا دابا لو كوتي AC، الضلع AC. أوكي، نديرو هنايا A ونديرو هنايا C. عندنا بي أ سي إيكالا 60. بغينا نرسمو واحد سميتها زاوية فيها 60 دوغري في النقطة أ. أوكي، فوالا. إذا غادي نوضعو مثلا هكذا. إذا 60 صفر متطابق مع هذا الخط ديال أ سي 10 20 30 40 50 60. إذا هكذا تقريبا هنايا. إذا هذاك الضلع باش تكون عندي 60، هذاك النقطة سي، النقطة الموالية ب تنتمي إلى هذا الضلع هذا. أوكي، باش غادي نحددو دابا عطاونا أ بي تساوي 5 سنتيمترات. إذا من أ ل بي غادي ندير 5 ونغلق المثلث. إذا هنا فين غادي ننتهي؟ هنا فين غادي تكون النقطة اللي بقات ليا، النقطة بي. إذا غادي نسد دابا المثلث أ بي سي. راه حددنا دابا حسب المطلوب. اشنو درنا؟ درنا الزاويه ا كتساوي 60 درجه، هذه درنا فيها 60 دوغري. درنا ا سي كتساوي 6، ها هي ا سي كتساوي 6، ودرنا ا بي كتساوي 5. اشنو بقى ليا؟ كونستروير اي لو ميليو دو ا بي. اذا غنرسمو اي منتصف القطعه ا بي. غادي نحتاجو مثلا البركار، جو بيك، نوضعو الشوكه البركار في النقطه ا، فوالا، ونرسمو قوسين من دائره عن يمين ويسار أ بي ونتحولوا للنقطة بي. نوضع الشوكة البركار في النقطة بي ونرسم قوسين من دائرة عاوتاني نفس الطريقة عن يمين ويسار أ بي. إذا هذه كيعطينا لو ميليو، المنتصف. بطبيعة الحال راه أ بي 5، نقدروا ندير 2.5 2.5، ولكن من الأحسن إلا ما عطاوناش المسافة راه خصنا نديروا هذه الطريقة. إذا كنتأكد اش تيدوز من هذا التقاطع القوسين الأولين والثانيين، فوالا. إذا هذا هو المنتصف. إذا هذا المنتصف إي يجزئ القطعة AB إلى قطعتين متقايستين. فوالا، كو ريبريزونت لا دروات سي إي بور لو تريونغل ABC. ماذا يمثل سي إي بالنسبة للمثلث ABC؟ شوفوا معايا مزيان. هذا سي إي يمر من رأس المثلث ومن منتصف الضلع المقابل. فاش كيفكرنا؟ كيفكرنا لو ميديان، المتوسط، المستقيم المار من رأس المثلث ومن منتصف الضلع المقابل يسمى la médiane. Donc on a la droite CE passe يمر par le sommet A، يمر من الرأس A. droite CE passe par le sommet C، يمر من رأس C. وما هو الضلع المقابل CAB؟ par le côté opposé c'est-à-dire AP. OK، alors CE ماذا يسمى CE؟ CE est la médiane، هو المتوسط، la médiane. OK، du triangle ABC، المثلث ABC. Voilà. Donc on passe maintenant deuxième question. Construire la droite delta. إذا أنشئ المستقيم دلتا. Construire la droite delta qui passe par E، يمر من E et perpendiculaire à AB. اوكي، اي بيربونديكولير ا بي. نرسموا المستقيم المار من اي والعمودي على ا بي. غادي نحتاجو دابا الكوس. غندير زاويه قائمه في ا بي، هنايا زاويه قائمه هكذا. اذا هذا المستقيم المار من اي والعمودي على ا بي، نتاكدوا دابا واش يدوز من اي راه هي هذه. اذا عندنا اون اونغل دغوا ايسي. نكملوا دابا المستقيم هكذا، دار زاويه قائمه هنايا. اذا هذا المستقيم عندنا اون اونغل دغوا هنايا وسموه المستقيم دلتا. اذا دلتا هو هذا. اوكي، اذا هذا المستقيم دلتا المار من اي وراه اي ديجا هي المنتصف ديال ا بي. دلتا يمر من منتصف ا بي وعمودي على ا بي. اذا هو دلتا هو الواسط. دونك كو ريبريزونت دلتا بور لا تريونغل ا بي سي. شنو غنقولوا هنايا؟ دلتا perpendiculaire à AB et delta passe par et le milieu de côté AB. Le milieu de AB يعني قطعة AB. إذا كان دلتا عمودي على AB ويمر من منتصفها alors دلتا est la médiatrice، الواسط، la médiatrice de AB. OK، إذا دلتا la médiatrice de AB.
السؤال الثالث construire le point M appartenant à IC. بغينا واحد النقطة M تنتمي إلى هاد IC. أوكي لهاد IC بحيث ماذا؟ بحيث BAM تساوي ماذا؟ تساوي 30 درجة. هاد 30 درجة راه النصف ديال 60. اوكي نرسمو اولا الزاويه BAM تساوي 30 درجه. اذا بغينا 30 درجه كنتبعوا هذا الصفر هذا، غنتبعوا هذا الصفر 0 10 20 30 هي هذه. اذا هذه هي 30. اوكي ها هي رسمناها دابا 30. فين غادي تكون اي؟ غادي تكون اي تنتمي الى ام. فين غتكون ام على اس. اذا هذه هي النقطه ام. اوكي اذا قال لنا السؤال دابا هذه 30 يعني 30 وهذه 30. اشنو كنلاحظوا هذا النصف المستقيم ام. اوكي يجزئ هاد الزاويه 60 ل 30. هذاك النصف المستقيم اللي كيقسم زاويه الى زاويتين متقايستين كيتسمى لا بيسيكتريس. اوكي دونك قلنا شنو عندنا؟ هذاك ام اي لا بيسيكتريس اوكي de l'angle quoi؟ dans l'angle BAC. يعني علاش؟ كار BAC كتساوي 60 درجة et BAM كتساوي 30. c'est-à-dire كتساوي BAC sur 2. alors quoi؟ AM est la bisectrice du triangle. بما أنه منصف أحد الزوايا فهو منصف للمثلث ككل. alors est la bisectrice du triangle ABC. السؤال الأخير construire la droite ديال L دابا qui passe par B يمر من B et perpendiculaire à AC. إذا يمر من B وعمودي على AC. بغينا واحد المستقيم تيدوز من B وعمودي على AC. فاش كيفكرنا في واحد المستقيم عمودي تيدوز من رأس المثلث وعمودي على الضلع المقابل. كيفكرنا في الارتفاع. غنديرو زاوية قائمة في الضلع المقابل لنقطة B هو AC وغنرسمو هاد المثلث ديالنا كومسا. اوكي اذا غادي نحرك هذه حتى تيدوز لينا من بي. فوالا راه دايز من بي. فوالا وعمودي على الضلع المقابل بلا ما نديرو هكذا. اذا هذا الارتفاع المار من بي. قلنا دونك اون ريبريزونت ال. ماذا يمثل ال بالنسبه للمثلث؟ عندنا ال اي باس بار كوا؟ بار بي اي بيربونديكولير au côté opposé à B. Alors L est le tore du triangle ABC. إذا هاد المستقيمات الهامة المثلث راه تنضبطوهم الارتفاع hauteur المتوسط ميديان الواسط ميدياتريس والمنصف بيسيكتريس. شكرا لكم على مشاهدة الفيديو. نتمنى لكم التوفيق وإلى الملتقى بحول الله تعالى.